قاسم ماسينيسا من الجزائر، جيت ل Turab Expo, ils m'ont invité. Ça a été un grand plaisir d'y assister. الحمد لله، درنا وكان لقاءات مثمرة مع les stands هذو، مع les représentants de plusieurs marques. والحمد لله، اليوم c'est le dernier délai. شنو رأيكم في مؤتمر التراب والقائمين على التنظيم كذلك، وهل لديكم أفكار جديدة لتطوير هذا العمل؟ إيه، مؤتمر جيد مليح، mais مخصوص شويه، لازم شويه، par exemple كيما par la réservation، لازم يشوفوا فيها، puisque كاين شوية اخطاء تنظيميه، ولكن الحاجة واحدة اخرى مليحه، parce que الخدمات في l'hôtel، في la restauration، la représentation هنايا، يعطيكم الصحه، حاجة باهيه مليحة. ما هي الاستثمارات التي ترغبون أن يقوم بها المستثمر التركي في بلدكم؟ إيه، دركا كل واحد، كاين بزاف les Algériens اللي جاو لهنا، كل واحد والاختصاص تاعو. انا الاختصاص تاعي في ال médical، dommage ça sera pour le mois d'août، mais كل واحد يشوف مخرجه، كل واحد يشوف، وكاين هنا les représentants يتفاهموا، y a aucun problème. حنا في الجزائر ثاني on a des entrepreneurs, on est motivés, soit les Turcs, soit les Algériens, c'est la même chose. شكرا لحضرتك. عفوا، شكرا.